تفضل. نعم. العداله، واش مشكلتك مع العداله؟ خلصت كي لقيتك شفت التزوير في المديه، كي درت الطعن كشفت التزوير. يقولوا قاسي بن يوسف اللي هو اللي كشف لي التزوير. زعما انا فرنسي ما نعرف نقرا. عاودت خلصت مليون كفالة عند قاضي التحقيق تاع تصريح الكذب والتزوير. دار لي الانتفاع وجه الدعوه، ما انتظرش المادة تاع مخالفة القانون 218، ما جابهاش. جاب لي المادة اللي ساعدته تاع 200 تاع انتفاع وجه الدعوه. درت الطعن في المديه، رئيس المحكمة تاع غرفة الاتهام دار لي الانتفاع وجه الدعوه، عيط لي قاضي التحقيق في تابلاط، قرر لي التزوير الاخر مع التزويرات الاولين تاع الشهادة تاع البلدية باللي ما خلقت، والشهادة بالنسبة لي انا باللي ما خلقت. قرر لي كاغط تاع 68 معاهم جوج ما تاع 2010 تاع 2011 ما يقولوا لهم ليش. القانون تاع المادة 27 يقول تقسيم الجريمات. هو قرر لي en gros راح يشري لي بلاطة ولا التينه من السوق، ما يقولوا ليش en gros. اما لا اصبحنا في طرق غامضة بغير قانون وما يحقرونيش بالمسؤولية تاعهم، ونطلب ربي ان شاء الله ياخذ فيهم الحق فيهم وفي ولادهم، قضاة وموظفين اللي ايذوا الناس كيما هذو بطرق الغامضه، ربي ياخذ فيهم الحق ان شاء الله.